السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناه سهام كندا. لا فيديو ديال اليوم كما شفتم لا مينياتير ديالو غادي نهضروا على لي كونطرا ترافاي او عقود العمل المجانيه اللي لو غوفرنمون د كيبيك مؤخرا دارها باش يجيب بها الممرضين والممرضات اللي عندهم ان ديبلوم ديتا في بلادهم في لي سوان انفيرمي. فإلا كنتي ممرض أو ممرضة في إحدى هذه البلدان هذه اللي هي تونس، المغرب، الجزائر، فما عليك غير تتبع الفيديو حتى الآخر. فبلا ما نطول عليكم، فكما كيعرف اغلبيه الناس اللي متبعين الهجره هنايا، اللي متبعين موضوع الهجره هنايا في كيبيك ومتبعين الاخبار د كندا اون جينيرال، فتعرفوا ان كيبيك من ما بين لو بروفانس حتى هي اللي عرفات واحد لو مونك في البيرسونيل ديال اون سوان انفيرمي. يعني عندهم واحد الخصاص هائل في الممرضين والممرضات. فمع هاد لا بانديمي والناس اللي مشاو خرجوا اون روتريت والناس اللي ما باغاش دير لو فاكسان واللي غيكون خصهم انهم ابارتيغ من لو 15 ديال هذا لو موا، هذا لو موا د اكتوبر، غادي يمنعوهم الا ما كانوش ملقحين، يمنعوهم من انهم يزاولوا المهن ديالهم. الناس اللي مشاو في ديبار ديال لو روتريت، الناس اللي يزون كاريمون شونجي د كارير حيت لي كونديسيون د طرافاي ما بقاتش موالماهم. فهادو كلهم يعني ساهموا باش انهم يكون عندهم واحد الخصاص كبير في لي زانفيرمي ولي زانفيرميير. فلهذا لو غوفرنمون د كيبيك دار هاد لا جورني دو ريكروتمون، لو ريكروتمون كيبيك سونتي. فهاد لو سيت هذا اللي كتشوفوا قبالتكم لي زانسكريبسيون فيه باش تكون عندك حظ انك تاخذ عقد عمل وتجيبيه هنا لكندا، لا بروفانس دو كيبيك. فالتسجيل بدا من اليوم لو 12 اكتوبر 2021 حتى لو 5، وغيستمر حتى لو 5 نوفمبر 2021. فغادي نعاودها، التسجيل بدا لو 12 اكتوبر، اليوم لو 12 اكتوبر 2021، وغيستمر الى غايه لو 5 نوفمبر 2021. فبلا ما نطول عليكم ندوزو لي كريتير اللي طالبين باش انك تكون ادميسيبل وتكون من الناس اللي غادي يحالفهم الحظ ويختاروهم باش يدوزوا معاهم ان انترفيو. ف لي كريتير اللي طالبين هي انك تكون عندك ان ديبلوم ديتا في لي سوان انفيرميي، يكون عندك اون اني د اكسبيريونس، يكون عندك لو فرونسي افونسي، يعني يكون عندك الفرنسي مزيان، ويكون وهذا شرط حاطينه كشرط رابع، تكون عندك واحد تكون قابليه لانك تخدم في وحده من لي ريجيون د كيبيك، يعني في اي بلاصه في لي ريجيون د كيبيك فين يقترحوا لك انك تمشي تخدم تكون واجد باش انك تخدم فيها. فوالا نعاود معكم لي كريتير. يكون عندك ان ديبلوم ديتا في لي سوان انفيرميي، تكون عندك عام ديال ليكسبيريونس، تكون عندك لو فرونسي افونسي، وتكون واجد باش انك تخدم في اون دي لي ريجيون ديال كيبيك. فمن بعد ما غادي ان شاء الله تكونوا من الناس اللي محطوطين وغيختاروكم باش انكم تدوزوا لونترفيو، غادي يعطيوكم لي دات كومبي بلا دات اكزاكت باش غدوزوا لي زونترفيو. لي زونترفيو غادي يبداو يدوزوا فيهم من لو 15 حتى لو 26 نوفمبر. غادي يبداو يعيطوا للناس او لا يبداو يدوزوا في لي زونترفيو من 15 حتى 26 نوفمبر. عندك دي زافونتاج. شنو هما هاد لي زافونتاج؟ من ما بين هاد لي زافونتاج هو انك لي فري اللي كتخلص مثلا اللي كتعطي لورد دي زانفيرمي، حيت انا كما تنعرفوا هنايا لي زانفيرمي ولي زانفيرميير عندهم واحد لورد دي زانفيرمي اللي تي اونكادريهم. هاد لورد دي زانفيرمي هو فين تدفعوا باش انكم تدفعوا الدبلوم ديالكم وتشوفوا واش فعلا عندكم يعني تقدروا تخدموا ويعطيوكم لو بيرمي باش انكم تخدموا كوم اللي يعطيكم ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالكم هنا في كيبيك. فهادو كي عندهم دي فري، هاد لي فري هادو لو غوفرنمون هو اللي تيتكلف بهم.
ملي الى مثلا هاد لوردر دي زانفيرمي قرر انه بانكم خاصكم دي كور اللي خاصكم ديروهم مثلا في السجل باش تكومبليمونتيو هذاك لو مونك اللي عندكم في لي زيتود اونتر الكيبيك والمغرب. فغادي تمشيو تقراو في السجب لي فخي القرايه في السجب غادي تكون على حساب لو غوفرنمون. غيكون عندكم واحد لو سوتيان فينانسيي، يعني اللي ما غاديش يقدر يخدم او لا اون باراليل مع القرايه فغادي يقدر تكون عنده واحد يديروا له ان سوتيان فينانسيي. عندكم تقدروا انكم تخدموا كوم بريبوزي اون باراليل مع القرايه ديالكم الا بغيتوا بطبيعه الحال. فدابا غادي نمشي نبارطاجي معكم ليكرون باش تشوفوا لي سيتاب اسيغ باش تقيدوا ان شاء الله، و بالتوفيق لجميع الناس ان شاء الله. فكما كتشوفوا هنايا فغتجيو هنايا لو سيت، تكليكوا على لو لين اللي مخليه لكم في لا بواط ديسكريبسيون. غادي تخرجوا في هذا لو سيت ديال ريكروتمون سونتي كيبيك، غادي تكليكيو على جورني كيبيك سوان انفيرميي. غادي تخرجوا في هاد لاباج هادي، راه هي شارحين لكم كاع داك الشيء اللي قلت لكم، راهم شارحينو كوم الفو. تنصحكم بانكم تعاودوا تقراو اون و دو تخوا فوا باش تفهموا مزيان وتعرفوا مزيان شنو طالبين وشنو باغيين وتفهموا ويكون عندكم وتجمعوا دي زانفورماسيون اكثر. فكما كتشوفوا هنايا راهم دايرين بان لو 12 اكتوبر غادي تبدا لانسكريبسيون حتى لو 5 نوفمبر. لي دات دونتروتيان دونبوش غادي يبداو من لو 15 حتى لو 26. لي بيي كونسيرني هما الجيري ماروك تونيزي الكاميرون ولا موريس. فكما كتشوفوا هنايا غتكليكيو هنا على لا ديسكريبسيون دي بروجي دو ريكروتمون اون سوا انفيرميي. فهنا شارحين لكم مزيان كاع داكشي اللي انا قلت لكم قبيله، شارحينو كوم الفو هنايا. فوالا داير لكم حتى كيفاش تبوستولي وكومون بوستولي الا كليكيتو عليها غادي راه داير لكم لي زيتاب ا سويفر. وهنايا كما كتشوفوا راه دايرين يعني لي ديبلومي ديال الجيري، لي ديبلومي دو ماروك، لي ديبلومي دو تونيزي. فانتوما غادي تمشيو غتكليكيو على لي ديبلومي دو ماروك بالنسبه للمغاربه وغادي تدخلوا. فضروري انكم غادي خصكم تكونوا ديجا مسجلين في لا جورني كيبيك في لو سيت ديال جورني كيبيك. الا كنتم مسجلين فانا غديروا سو كونيكتي، ولا ما كنتوش مسجلين غادي تكليكوا على سانسكرير وتعمروا لي زيتاب وتكريو ان كونط، وراه من تما غادي تقدروا تكملوا لي زيتاب ديال لانسكريبسيون ديالكم. فنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو هادي تنال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منها ولو غير شويه. وما تنساوش انكم تبارطاجيوها مع الناس يعني د لا سونتي في المغرب، يعني لي زانفيرمي ولي زانفيرميير اللي هما مهتمين انهم يديروا الهجره هنايا لكيبيك لكندا. وكنتمنى حظ سعيد لكاع الناس اللي غادي تبوستولي واللي غادي تقيد وتسنى لونترفيو ديالها يكون خير ان شاء الله. غير تبعوا لي زيتاب وعمروا داكشي كوم يلفو وقراو نوبه وجوج وثلاثه كاع لي زانفورماسيون اللي حاطين لكم تمايا باش تفهموا مزيان وباش تجمعوا اكبر عدد ديال لي زانفورماسيون وتكونوا عارفين شنو كديروا. فنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم ومع السلامه.